السلام عليكم في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا comment créer les blocs dynamiques. Alors pour commencer خص يكون عندنا لو ديسان نورمالمون اللي غنكريو منه لو بلوك ديالنا العادي ابري نزيدوه لي بوانيي نورمالمون pour qu'il sera dynamique. Donc هادشي كيعطيني لا possibilité pour le remodifier وكيسهل عليا l'insertion وكيسهل عليا plusieurs choses. C'est que pas la peine مثلا باش ندير deux portes, واحد يكون مثلا incliné de 45 وواحد يكون vertical de 90. ممكن نزيدهم في les états de visibilité. Bon, غنشوفوا هادشي bien sûr en détail. La première des choses c'est que كررت البال l'unité. Donc هنا je vais taper UI pour avoir excusez-moi que j'ai commenté déjà. Donc هنا je fais UI. Donc هنا كيعطيني unité, je fais entrer. Donc هنا je vais travailler en centimètres. Je mets OK. Donc faites le dessin. Et هنا غادي نجي pour créer une porte غادي نحتاج لواحد le petit rectangle normalement que je vais créer à partir de là le point. هنا كيطلب مني le point de fin. Alors هنا ممكن نمشي انا بلو système de coordonnées. Donc غادي نعتبر هذا البوان هذه اللي درت الاولى هي 0 باش نعتبرها 0 بحال كنقول له arrobas يعني à partir كنزيد arrobas. Donc supprimer هذا. Je vais faire rectangle كما قلت لكم point الاولى cherche الثانيه. دونك هنا كندير arrobas هي طلعت. دونك كنعطيه la valeur suivant x يعني غيمشي suivant x وغيمشي suivant y pour construire le rectangle. Alors suivant x يمشي par exemple 3.5 يعني 3 سنتيم ونص و 5 سنتيم في suivant y ولكن غنمشي يعني غادي نهبط بها. دونك غتولي moins 5 ها هو الريكتونغل. لأن بديت هنا مشيت 3 ونص وهبطت 5. الوغ هادي غادي نحتاج نكوبيها ونديها للجهه الاخرى اللي غتكون فيها البورطاي ديال لا بورت يعني لا زون دوفرتور. دونك جو في فير كوبيي غناخدها من هنا فوالا. دونك وغيكون عندي مود اوتو اكتيفي باش نمشي تو دروا. Après, on a la distance qui est 1 mètre. 1 mètre, toujours, je dois convertir en unité de centimètres. Donc, ça fait 100. Je fais entrer. Voilà, donc, je vais faire bouton droit entrer à la. Voilà, donc, on a un rectangle qui va présenter la porte. Donc, bien sûr, évidemment, le coin. On va faire le sens. le sens هذا. même chose هنا غادي نعتبر هذا البوان عاوتاني كوم يطون هو اللي عنده لي كوردوني 0 دونك كندير arrobas كنعطي لا فالور دي اكس اللي غيمشي فيها سويفون دي اكس باغ اكزومبل 5 سنتيمتر باردون 5 سنتيمتر. جو مي تابيلاسيون باش نمشي لا فالور ديال هاد لا فالور هادي باش نمشي سويفون y تابيلاسيون. دونك الى رديتو البال هو فيكسي ليا 5 cm suivant x وبقات ليا دابا y هنا غادي نمشي بلو سونس بوزيتيف. دونك غادي نطلع مترو باغ اكزومبل مترو. دونك صافي اكسكوزي ما خصنيش نطلع بمترو يعني خصني نعرف شحال باش نطلع تكون تقريبا هي لا ميم سورفاس اون فيت لا ميم ديستانس ما بين لي دو ريكتانغل. الوغ جو مي ايشاب نعاود نرجع هنا pour voir les deux rectangles. Je vais mesurer la distance بيناتهم. je peux faire mesurer عندي distance ما بين هنا حتى هنا شحال عندي 96 ونص. دونك هنا بيان سور كيعطيني بوسيبيليتي ديال الميزور. الوغ 96 ونص جو في الكاردي هي باش غادي نطلع في الريكتونغل. الوغ غادي نعاود نرجع الريكتونغل. جو في شوازيغ هاد البوان هادي كوم بوان دو باز. الوغ جو مي arrobas كنعطيه épaisseur ولا suivant x de 5 cm. tabulation كنعطيه 96 ونص يعني 96.5 في الهوتور. جو مي كونتري ها هو عطاني الريكتونغل كيما بغيتو. الوغ هنا غادي نجي لارك. هنا جو دوا فير واحد لارك اللي غنحتاج فيهاش بوان دو ديبار نحتاج فيه سونتر و بوان دو فان.
دونك غادي نشوف واش عندي هاد لي بوسيبيليتي في لاك. وي هو عطيها لي كاين سوا سو فورم دو 3 بوين سوا ديبار سونتر فان. دونك غنختار هادي. غيسولني اول حاجه هنا سبيسيفي لو بوين دو ديبار. الوغ لو بوين دو ديبار il est là. جو زوم من افونس هادي الاولى. دونك اشنو قال لي عاوتاني؟ قال لي سبيسيفي le centre. Le centre, c'est ici. Maintenant. Au troisième point, c'est là. Donc, là, je fais. Donc, c'est bon, voilà. D'ici. Alors, باش نرد هذا sous forme de bloc, il y a deux façons. Soit كنجي l'insertion, وكنشوف la palette qui est concernée les blocs, كنجي définition de bloc, وكاينه créer bloc. ولا كاينه à travers la commande, je tape B. Bon, il est derrière, bien sûr, création de bloc, il y a définition de bloc. Ou là, on dit B, entrée. Il y a des blocs. Bon, il est derrière B, entrée, bien sûr, les commandes, il y a bloc. Donc, peut-être que on peut la palette des propositions. Alors, قبل ما نبدا البلوك نورمالمون غادي نحيد انا هاد لي بارتي هادو باش ما يديرونجيونيش. دونك كنرجع للديبي هاد les deux petits rectangles là. Donc نحيدهم و je vais me baser على هاد la partie de porte هادي باش نكري منها un bloc. Donc كيما شرحت لكم دونك كنجي الانسيرسيون définition de bloc ها هي باسكو انا عندي لي تيتر ديال chaque palette de commande. كنجي définition de bloc créer un bloc voilà كيعطيني هنا لو نون اللي بغيت ندير نسميه باغ اكزومبل بلوك بورت ديناميك باغ اكزومبل فوالا. دونك عندي هنا لو بوين دو باز عندي اوبجي عندي دي كومبورتمون. الوغ بالنسبه لو بوين دو باز دانسيرسيون كنكليكيه في هاد لو بوين هنا ونختارها هي هاد البوين هادي فوالا. دونك ها هو عطاني لي كوردوني ديالها. الا كنت كنعرف لي كوردوني ديالها كنت كنخدم بلو سيستيم ديال لي كوردوني كنحط لي كوردوني ديالها باغ اكزومبل الا كانت هي 0 0 دونك جو مي 0 0 0 ما كانتش عندي دونك هنا جو سبيسيفي ا ليكرون دونك كنديرها شوازير ان بوين ف سور لو ديسان. كنحتفظ بلا ميم يونيتي سنتيمتر. دونك بقى لي هنا لوبجي بان جو بو شوازير هنا لوبجي اترافير هاد لي كون هادي اللي جايه قبل من شوا لي زوبجي ماشي هادي. Sur Hadis, sélection rapide, il y a plusieurs options. Alors normalement, on a libre à choisir les objets qui atteignent le mode sélection ID. Donc là, on sélectionne le 2, droite à gauche. Je mets bouton droite, donc comme le choix des objets. Quand je trouve من choix des objets qui est conservé, باش نخلي l'objet qui est convertir en bloc, كنخليها convertir en bloc. وكومبورتمون ما عندي ما ندير بها بيان سور انوتاتيف دي فاسون باش بيان سور راك شرحناها في لو كور انوتاتيف باش انه كيبقى انديبوندون على لي زيتيرمون مع ميزا ليشيل ديال لوبجي ديما كيبان عندي لابورت واخا يكون صغير. الوغ هنا محتاج انا نفتحو بليديتور دو بلوك ولا نو؟ بون بيان سور وي لان غنزيدو كيما شفنا نزيدوه دي بوانيي ونزيدو لي بارامتر مع لي فونكسيون. دونك هنا جو في لوفرير افيك l'éditeur de bloc. حتى ما فتحتوش هنا راه ممكن نفتحوه avec double clic على le bloc. نورمالمون هنا نخليها كلشي جو مي اوكي دونك كيتكريا بالسميه اللي عطيتو انا وكيتفتح دابا في هاد ليسباس. هذا ليسباس هو l'éditeur de bloc. الا رديتو البال هنا في لي تيتر اللي عندي éditeur de bloc. راه ممكن نرجع للديبي نلقى لا باليت دو ديبي ولكن toujours مازال عندي éditeur de bloc. alors باش نخرج من éditeur de bloc راه عندي هنا fermer éditeur de bloc وعندي كاع لي فونكسيون هنا. alors هاد لا باليت هادي كتخرج عندي par défaut. supposons ما كانش مثلا ولا ها هما عندي بارامتر et action هنا هاد البارامتر هادي فوالا جو كليك سور بارامتر كيخرجوا لي بارامتر كنكليك على اكسيون ا droite كيخرجوا لي اكسيون سينو ها هما هنا هنا كيخرجوا ليا في هذا البوين اي اوتر دونك بوين ها هما لا ميم شوز باسكو لا جات بارامتر هنا هي بوين لينيير جوسكا بوين دو باز هنا ميم شوز ها هما حتى جوسكا بوين دو باز. لي زاكسيون كيبداو ببلاصي حتى لتاب دي بروبريتي ها هما هنا
faire consultation. Donc كنرجع عندنا البارامتر ce qui m'intéresse. Donc بالنسبه لابورت شنو هما الحوايج اللي ممكن ندير عليه comme étant des actions مورا ما نانسيري. bien sûr غادي نحتاج un point d'insertion نختارها هنا في لا باز. voilà donc position bon هنا كان ديما كنبدا نقرا شنو كيكتب لي spécifier un emplacement pour l'étiquette. donc l'étiquette كنحطها شويه بعيده juste على البوان. donc غنحتاج ان بارامتر لينيير اللي غادي نبدا نجبد منه الباب تيل فاسون باش كنكبر الباب ولا كنصغر بوان ديتيرمون ولا ميزا ليشيل. دونك انا لينيير غادي تكون من جزوم نورمالمون يعني من البوان دو باز ولا من لاكس دو روتاسيون ديال لا بورت جوسكا لا فان ديال لوفرتور. هنا كنهبط شويه لتحت كنبعد نورمالمون واحد شويه. هنا شنو قال لي هنا شوازير لومبلاسمون ديال ليتيكيت. نخلي ليتيكيت هنا. الوغ هنا كنرد البال النومبر دو بواني اللي عندي في لاتيكيت عندي واحد هنا على اليمين وواحد على اليسار. الوغ باش نخلي غير واحد فيهم جو دوا سيليكسيوني البارامتر اللي كنهضر عليه اللي هو ديستانس. كندير فوق منو بوطون دروات بروبريتي وكيخرج ليا لا باليت دي بروبريتي. حتى الا كتبان عندكم نتوما صغيره فو بوفي ايتيري هنا في الجنب باش تكبروها ولا تصغروها. نصور على حساب الافيشاج باش كيولي ثقيل بحال هكا. دونك ما بانش عندي هنا لي كوموند اللي خاصين ولا لي بروبريتي اللي خاصين بهذا البارامتر هذا. سكيفي ان هاد لي بروبريتي ماشي ديال هاد البارامتر. دونك فيت اتونسيون شنو هي البارامتر اللي مسيليكسيوني راه عندكم ديما كيبان الفوق هنا. دونك نسيليكسيونيه هو الاول كندير منه فوق منه بوطون دروات بروبريتي باش كيعطيني بروبريتي ديال هاد البارامتر ما يعطينيش بروبريتي ديال حاجه اخرى. سينو راه كنتاكد منها هنا في التيتر ديال بروبريتي لان هنا كيهضر على بروبريتي دي بارامتر لينيير. لي زوتر شوا راه بارفو كيبان عندي هنا الا كنت سيليكسيونيت كلشي ولا. الوغ هنا كنرد البال كاينه جينيرال فيزواليزاسيون 3 دي ايتيكيت دو بروبريتي. هاد ليتيكيت هادي اللي مكتوبه فيها ديستانس هاد السميه هنا ممكن نشونجيها ممكن ندير فيها لارجور دو بورت. نختار كنهبط حتى لديفير. ديفير هنا كاينه النومبر دو بواني كان سيليكسيوني هنا و كنختار غير واحد. دونك كيبقى عندي غير واحد. سور هادشي راه كيبان عندي غير ان سول بواني. دونك مشى هذا مبقاش راه عندي من 0 1 و جوج. دونك هنا جو شوازير ان جو فيرم هاد بالي ديال بروبريتي. بوزيسيون ممكن نشونجي لو نون ديالها ممكن نخليه سا ما ديرونج با. دونك ميم شوز كنسيليكسيوني بروبريتي رديتو البال هنا فوالا داك ليرور اللي قلت لكم باسكو راه ديجا كنت مسيليكسيوني لارجور فسيليكسيونيت بوزيسيون تزادت على لارجور. دونك هنا كيعطيني البروبريتي ديال تو ديال دو زيليمون شكون فيهم اللي بغيت. دونك كنكليكي على هنا كنختار غير بارامتر دو بوين اللي بغيت ما بغيتش لينيير ديال لارجور. دونك بارامتر دو بوين كيعطيني هنا السميه ديالو في ايتيكيت دو بروبريتي. دونك هنا جو بو شونجي بوزيسيون ولا ندير باغ اكزومبل بوين انسيرسيون. هادشي راه ما كيبانش عندي فاش كنانسيري لا بورت ولكن كيسهل ليا باش نضم لي دوني ديالي في ليديتور دو بلوك. دونك ان سول بواني دونك جو فيرم هايت بوين انسيرسيون. كتبان عندي هاد البوين ديسكلاماسيون باسكو مازال خاصها اون اكسيون ماشي خاص بوين دانسيرسيون خاص هاد لارجور دو بورت. الوغ هنا جو فير je vais introduire un paramètre de rotation. Bien sûr, qui est une polaire, qui est une XY, qui va être déplacé suivant X suivant Y. Maintenant, je vais choisir un paramètre toujours, rotation. Spécifie le point de base. Alors, le point de base, l'angle, on toujours un point de rotation. Spécifie le rayon, par exemple comme ça. Ou qui voulait spécifier un angle de rotation par défaut. Donc là on peut نختار 0
نختار 0 لا نشوف ولكن 0 غادي تحط ليا البواني هنا sur l'axe دونك انا غنطلع باغ ديفو انا جو ديزاكتيف هاد مود اوتو باش كيعطيني لا روتاسيون ليبر نطلع هنا جو في شوزير باغ اكزومبل ben je dirais 45 je peux taper 45 voilà non voilà هي هادي ها هي je tape entrée donc هي طلعت عندي avec l'angle de 45 l'étape suivante شنو كيقول لي فيها spécifier un emplacement d'étiquette يعني البلاصه اللي بغيت نحط فيها البواني ديال الروتاسيون نخرجو هنا على لوبجي نحطو هنا هذا ليتيكيت البواني كيبقى هنا كيبقى فوق لابورت عندي توجور لا بوسيبيليتي نورمالمون باش نكحيزو الا بغيت بور لو مومون هو هنا سي ان بو لوان ديال هاد لونكومبرمون دونك سا مديرونج با عندي je vais ajouter un autre paramètre d'alignement. Alignement, انا نقول لكم علاش كتصلح l'alignement باسكو راه كنا درناها في لا ميز على ليشيل ديال ليماج ولكن جوست استغلينا لو برينسيپ ديالها باش نديرو ميز على ليشيل. l'alignement هو الا كان عندي اوبجي ميل ولا درت ليه اون روتاسيون باش كنعطيه l'alignement il le met de même angle avec l'objet ou l'emplacement d'insertion. Donc, on va faire un point d'alignement. Il y a spécifié le point de base. Le point de base, on va faire le même point. Après, on va spécifier la direction d'alignement. Comme on va faire le sens. هنا راه ممكن نوقف هنا ممكن نزيد ليسونسيال سي كو جو دون لو سونس الا رديتو البال هنا كاين واحد لا ليني خضراء شتيها كي غاديه تقريبا توت لون ديال ليسباس دو ديسان دونك كنكليكي هنا ها هو البواني هذا سي ان بواني دالينيمون وهذا سي ان بواني ستاندار عادي ديال لانسيرسيون نعقلو دابا عندي جوج عندي بارامتر ديال لارجور دو بورت عندي بارامتر دو روتاسيون نزيد ان بارامتر دانفيرسمون الا بغيت نقلب الباب باغ اكزومبل لوفيرتور ديال الباب تكون ا غوش ولا دوات كنزيد ان بارامتر توجور دانفيرسمون كنكليكي على انفيرسي كنقرا شنو كيكتب لي هنا سبيسيفي لو بوين دو باز دانيميمون لو بوين دو باز اللي كيدور منها اللي بغيت نبدا نقلب منها لا بورت خصها تكون هو الوسط الوغ بور شوازير هاد البوين اللي عندي هنا تكون الوسط ديال الباب ما كايناش نورمالمون شي مود داكروشاج سامبل اللي كيعطيني باسكو هنا كندوز لا سوري ما كيعطينيش نورمالمون بور سافوار وصلني في الموتي ولا لا الوغ بور فير سا جو فير شيفت بوطون droite ديال لا سوري باردون فوالا عندي هنا ميليو دو بوين ولا كندير ام دو بي سوا هكا ندير باغ اكزومبل ولا نكليكي هنا جوست باش نخرج من لازم نعمل s'il vous plaît donc je fais inverser voilà spécifier le point de base de la ligne de réflexion اللي غيدور من الباب donc خصني نجي في الميليو باش نجي في الميليو je mets m de 2 points ça veut dire milieu de 2 points هاي je fais entrer كيقول لي premier point اللي كنقلب في الميليو donc بغيت الميليو ما بين هاد البوين هادي وهاد البوين هادي je dirais باش يدور الباب نورمالمون من هاد لاباز هادي سي دونك من لاباز حتى يعني من ليكستريميتي حتى ليكستريميتي فوالا وكيعطيني سكو فويي سي نورمالمون كيعطيني الميليو هو هذا الوغ هنا غادي نمشي ناكتيفي المود اوتو باش نبقى نطلع دون مانيير فيرتيكال دونك كيقول لي هنا سبيسيفي ليكستريميتي دو لا ليني دونك هنا خصني نوري ليه لا ليني دو ريفليكسيون لا ليني خصها تكون عموديه على لاكس هوريزونتال دونك غتكون عموديه بحال هكا دونك هنا جو تاب هنا دونك هنا كنكليكي باغ اكزومبل فوالا و كيقول لي سبيسيفي لومبلاسمون ديال ليتيكيت ممكن نخليها هنا سا مديرونج با دونك ما عنديش هنا بليزيور اليمون دونك فوالا دونك هذا هو البارامتر ديال لانفيرسمون هنا ايتا دانفيرسمون ممكن نخليها ممكن نشونجي لو نون انا سيليكسيونيتها كيما درنا توجور جو مي بروبريتي هاد ايتا دانفيرسمون نقدر ندير ليها مثلا انفيرسيون بورت دونك هنا نزيد هذا هي انفيرسيون بورت
فوالا. نزيد هنا واحد ايتا دو فيزيبيليتي. الوغ ردوا معايا البال، توجور راني في بارامتر مازال ما درتش لاكسيون. كنجي هنا فيزيبيليتي، كنختار جوست لومبلاسمون دو بارامتر. نقدر نحطو مثلا هنا، نحطو مثلا هنا بعيد شويه. فوالا. دونك ها هو بارامتر، يعني بارامتر فيزيبيليتي ما كيطلب منك غير البلاصه فين تحط البارامتر سي تو. دابا سوبوزون كملت لو نومبر دو بارامتر اللي بغيت، شفنا بارامتر d'insertion ou là un point, درنا un point, درنا un paramètre linéaire, اخترنا به largeur de porte وهذا دونك من هنا حتى لهنا. درنا un paramètre de rotation, point de base من هنا و 45 درجة. ممكن تطلعوا بأي أونغل بغيتو، ما كاين حتى شي مشكل. alignement درت un poignet d'alignement ها هو. و زدت فيزيبيليتي بيان سور. درنا انفيرسيون راه شفنا كيفاش انكم تحددوا هاد لاكس، هذا لاكس دو ريفولوسيون باش نلقى الوسط. سواء انني ندير شيفت ديال الكلافي بوطون دروات ديال السوري وكتخرج لي ديك لاباليت، كندير ميليو دو بوين، كنعطيه لي دو بوين وكيعطيني الميليو، وابخي كيبقى ليا لاكس سين اكتيفي المود اوتو باش نطلع دون مانيير فيرتيكال ونحدد هاد لاكس هذا دو ريفليكسيون ولا دو ريفولوسيون. و ايتا دو فيزيبيليتي انا حطيتها الفوق هنا. دونك غادي نمشي لاكسيون، غادي نختار بيان سور شنو هما لي زاكسيون اللي غادي ناسوسيي لهاد لي بارامتر اللي كريت. عندي ان بوين دانسيرسيون غادي نختار ليها ديبلاسي، نختار البارامتر سواء نسيليكسيوني هنا سواء جو في شيرشي البواني. باش نشيرشي البواني شويه صعيبه باسكو راه نقدر نسيليكسيوني شي بارامتر اخر. كنختار هنا بوين دانسيرسيون. كنرد البال، الله يرضي عليكم ردوا البال لابالي دي كوموند شنو نكتب فيها شاك فوا. قبيله قبل ما نسيليكسيوني هذا ولا غندير ايشاب، نورمالمون باش نعاود الا درتو بالنا سيليكسيوني لي زوبجي دونك انا جو مي ايشاب باش نعاودها كاع كاريمون. دونك غندير ديبلاسي، توجور راني في اكسيون دابا، غندير ديبلاسي نختار البارامتر، ولكن قبل ما نختار شنو كيقول لي هو سيليكسيوني لي بارامتر ولا لو بارامتر اللي غادي ناسوسي ليه هاد لاكسيون هو هذا. اون فوا كنسيليكسيونيه كيقول لي سيليكسيوني دي زوبجي، يعني شنو هما لي زوبجي اللي غادي تاخذهم هاد لاكسيون هادي. هاد لاكسيون شنو هي ديبلاسي. هي ديبلاسي. الوغ ديبلاسي كوها خصني ديبلاسي لابورت كامل وحتى لي بواني اللي عندي هنا غادي يمشيو معاه، يعني كلشي. Alors pour sélectionner tout, كاينه واحد لا كوموند vous tapez simplement tout هيا vous tapez entrée غتسيليكسيونا كلشي بلا ما تجي دير مود سيليكسيون كلشي بحال هكا، باسكو بارفوا تقدروا تنساو شي سيركل ولا تنساو شي بارامتر ولا. دونك vous mettez tout, vous mettez entrée. دونك كلشي كيتسيليكسيونا ها هو. مازال عندي لا كوموند سيليكسيوني دي زوبجي. Alors, أنا كملت je mets bouton droit de la souris, donc c'est bon. Donc ها هو عطاني البواني de l'action. ها هو كنكحزو من هنا، كناخدو من هنا كنكحزو حدا بوين دانسيرسيون. Alors كندوز درت ديبلاسي لهاد البوين، ايشيل غادي ناسوسيها لهاد لا ديستونس هنا، هاد لا ديستونس هادي. جو مي ايشيل ميز à l'échelle. شنو قال لي هنا؟ sélectionner le paramètre. Le paramètre, c'est largeur de porte. Alors, moi, je vais sélectionner qui doit automatiquement sélectionner des objets. Les objets, les radis, يعني بداو يكبروا وبداو يصغروا على حسب la largeur de porte. غادي ندير كلشي. Normalement, je vais taper la même chose comme tout à l'heure. Tout. Entrée. كلشي تسيليكسيونا، كنكمل كندير اونطري. دونك انا كملت، ها هو خرج ليا البواني دو لاكسيون. انكم تبركوا على هاد اكس هادي باسكو غادي بحال راك درتي ليه سوبريمي. دونك هنا كناخذ هاد لوبجي هذا وكنديبلاسيه حتى لهنا هدا باش كنعرفوا بان راه هاد لاكسيون ديال هذا، لان ممكن ابخي ممكن ندير عليها بوطون دروات ونشونجي مثلا شنو هما لي زوبجي اللي داخلين، نزيد شي واحد مثلا ندير نوفو جو نزيدها لهم ولا نموديفي كاريمون كاع داك
لي زوبجي اللي غيديبلاصاو ولا اللي توقع لهم هاد لاكسيون ديال على ليشيل، ولا ممكن نعاود نسمي هاد لاكسيون. المهم انها اكسكوزي موا ان هاد لاكسيون هادي خاصه سي بوكو كنحط وحدها جوست بور اورغانيزي هادشي اللي عندي هنا. الوغ اشنو بقى ليا؟ كنزل ايتيرمون بولير، ما درتش شي حاجه فيها ايتيري. دونك غادي ناخد روتاسيون ديال هاد البارامتر هذا. جو مي توجور في اكسيون روتاسيون. Une fois qu'ندخل le dessin كيقول لي sélectionner le paramètre. Le paramètre c'est celui-là. هو كنكليكي عليه كيقول لي sélectionner des objets. Les objets même chose. الحوايج اللي بغيت ندور نورمالمون، الحوايج اللي بغيت ندور انا نسيت واحد القضيه وانا كنهضر معكم. سي كو نسيت لا بورت، ما درتليهش لا روتاسيون ديال 45 دوغري. واخا كيسكون فخا سي كو ان فيت انا جو في كونتيني نورمالمون بالنسبه لهاد يعني بورت عادي، يعني معليش نستغل كاع فيزيبيليتي كاريمون. الوغ نعاود نرجع شنو درت روتاسيون، sélectionner le paramètre d'abord طلب sélectionner des objets. Je mets انا درت tout انا نعاود sélectionner كلشي. je mets entrée انا كملت باسكو ميم هنا ممكن نزيد لابورت يكون انكليني على 45 دوغري ونعاود نموديفي المود دي سيليكسيون هنا ونموديفيه هنا ونموديفيه هنا باش نكثر عليكم. on va continuer comme ça. alors ندوز لاكسيون اخرى انفيرسي. راه حنا عرفنا البارامتر ديالها، كندير هنا على شاك بور نو با فوار شي سيليكسيون ديال شي واحد شي حاجه هنا. جو في انفيرسي الا دوزت البال بعدا توتالور ها هو البواني ديال الروتاسيون. الوغ نكمل دابا لا كوموند دو انفيرسمون. انا كليكيت كيقول لي شنو هو لو بارامتر. لو بارامتر هو هذا، هو هاد الانفيرسمون هذا. كنكليكي على انفيرسون بورت كيقول لي sélectionner les objets. alors on a sélectionné les objets. alors je mets toujours tout. alors entrée. voilà donc une fois كنكمل بوطون droit de la souris c'est bon. donc هو عطاني البواني دانفيرسمون حطوا لي حدا دا البواني نورمالمون ديال البارامتر مزيان. دونك هذا ممكن نطلعو نديرو هنا. voilà donc voilà c'est presque fini parce que visibilité ممكن شنو غندير visibilité normalement c'est que تزاد عندي ان اوتر ديسان اللي غيكون باين في دو زيتا دو visibilité. ها هي فاش كتزاد هنا خصني نكون توجور فهاد لاباليت هادي نكون ايديتور دو بلوك كتبان عندي visibilité هنا visibilité. دونك هنا ممكن نكريي شي واحد اخر كنكليكي على هاد ايتا دو visibilité اللي هنا عندي غير وحده. نزيد الثانيه مثلا نقدر نزيد الثانيه بحال هكا نسميها نقدر نسميها 45 دوغري بحال هكا. كنخلي كونسيرفي لا فيزيبيليتي دي زوبجي اكزيستون كندير اوكي. هادي نغونوميها باغ اكزومبل نخليهاش 0 جو مي 90 دوغري بحال هكا جو مي اوكي. دونك ها هما دو زيتا دو فيزيبيليتي عندي هنا. الا كليكيت دابا على هاد الفليش هذا كيبان عندي بجوج، كاين 90 و 45. alors بغيت باغ اكزومبل état de visibilité واخا بون خلاص ما غاديش هنا واخا راه غيبان عندي مورا فاش نانسيري البلوك، ولكن ما غادي تاخذ بهم حتى شي موديفيكاسيون لان ما كاينش عندي دو زوبجي اللي دخلتهم. لان انا ممكن ندخل واحد نماسكي واحد لوبجي في واحد فهاد 45 ونعاود ثاني نرجع ل 90 ونماسكي عاوتاني نماسكي واحد لوبجي ما بقاش يبان عندي. راه هادي هي ايتا دو فيزيبيليتي. دونك راه ما غاديش تبان لينا مزيان. دونك هنا واحد القضيه سي كو مثلا اون فوا ديروا ان بارامتر مثلا تكملوا لي بارامتر ديالكم دوزو لي زاكسيون. كندير لا بروميير اكسيون لا دوزيام اكسيون شاك فوا راه ممكن نجي لهاد ليكون هادي تيستي لو بلوك نكليك عليه بحال هكا و كيبقى في لا زون ديال ايديسيون، ولكن كيبدا يجرب ليا البلوك، كيعطيني البلوك كيفاش غيبان عندي. دونك جو تيست لو بلوك اسكو سا مارش ولا.
Donc une fois qu'on clique sur le bloc, il y a les poignées. Alors, بغيت نتيري بحال هكا. Voilà, alors donc c'est la mise à l'échelle. Donc on a كنعرف بلي هاد البواني ça marche بالنسبه mise à l'échelle. ولكن خصي يتحولوا ليا معاه لي بواني. دونك الا كليكيت هنا فوالا دونك البواني هذا باقي او ميليو هذا تا هو. دونك سي كوريكت. علاش؟ لان في هاد فاش درت سيليكسيون دي زوبجي اللي غيتحولوا فاش نجبد من هنا درت تو. دونك اي حاجه عندي في لو ديسان كتبع الميزه اللي كتبع هاد لي تيرمون على حسب ليشيل. الوغ هنا بالنسبه للانفيرسمون فوالا عندي روتاسيون ها هو دونك لان قبيله كنت درت 45 يعني كيمشي ليا بان با دو 45. بغيت نمشي بشي اونغل لي ديفيرون ولا شي حاجه خصني ديزاكتيفي هاد المود اوتو باش كنبقى ليبر و جو بو يالي بلونغ اللي بغيت. راه عندي لا ما عليها هنا راه مكتوبه اون بلو جو بو لو موديفي. دونك فوالا جو مي ايشاب. وعندي هنا ايتا دو فيزيبيليتي لاحظتوا معايا كاينه 90 دوغري مع 45 دوغري. الا بغيتو بيان سور ندير لكم ان بتي فيديو على الفيزيبيليتي بوحدها. بون ان توكا عندي بقاو لي هنا دو بوين اخرين. عندي هذا بور لو ديبلاسمون ديال لوبجي. الوغ فاش درت لي زوبجي اللي اسوسي لهذا راه درت تو يعني خصني تبعوني حتى لي بواني تري بيان ها هما. وعندي هاد لالينيومون دونك الا خديت الاخر حتى هو راه كيديبلاسيه ولكن كيعطيني لالينيومون. خصني المور ديالي باش يبان ليا الوغ بور فيغ سا نورمالمون ميم هنا راه ممكن ديسينيا كنرجع. الوغ نخرج بعدا بهاد البلوك باش ما نكثرش عليكم. fermer le testeur de bloc. Donc نخرج من هنا انا بقى توجور في لا زون ديال ايديتور دو بلوك بقيت باقي ما خرجتش منها سوف كو دخلت ل تيستي لو بلوك هي هادي. دابا كملت نورمالمون جو فير فيرمي l'éditeur de bloc كيقول لي واش enregistrer je mets enregistrer les modifications. دونك راه هذا هو البلوك ديالي. حتى الا ما كانش عندي مثلا ici جو سيبريم كندير insertion insérer s'il vous plaît je répète insertion insérer وكنختار البلوك. عندي بلوك بورت هذا واحد قديم بيان سور هذا اللي كريت دابا بوزيتو لين دونك جو في هذا كيعطيني هنا البوان دانساسيون على حسب البوان اللي درت في لا ديفينيسيون. دونك اللي هي هذيك البوان روتاسيون تحت. دونك بغيتو باغ اكزومبل في هاد الانترسيكسيون دونك على تقريبا كوم سا فوالا. دونك هنا كنكليكي على البلوك ديالي وكيبان عندي لي بواني. دونك فوالا ان بلوك ديناميك بيان سور جو بو تيري بحال هكا جو بو فيغ دي روتاسيون كيبان عندي بيان سور على حسب لا زون دوفيرتور. فيزيبيليتي باراي كيبان عندي. دونك نوريكم جوست لوتيليتي ديال هادشي سي كو جو بو فيغ باغ اكزومبل نرجع لديبي جو تراس نرجع لهنا je trace واحد الميور par exemple ميور comme ça نزيد هنا par exemple و après غيكون عندي انكليني supposons انكليني دونك انا جو ديزاكتيف المود اوتو غيكون عندي انكليني comme ça و عاوتاني غادي ندير مع فيرتيكال جو في اونتر. هنا غادي ندير ان ديكالاج دو ميور مثلا ديال 20 سنتيم جو في entrer les objets عندي هذا لهاد الجهة وهذا لهاد الجهة باسكو قبيله كنت قطعت الكونتينيتي. هذا هنا و باردون وهذا هنا لهاد الكوتي. دونك كملت جو في بوطون droit de la souris entrer. الوغ غادي يبقى ليا هنا واحد لا بارتي ديال واحد ديسكونتينيتي. هنا ممكن ندير ليه ان راكور ولا برولونجي ميم شوز. راكور كيقول لي شنو هما لي زوبجي ا راكوردي دونك هذا وهذا وهذا ميم شوز. دونك باش نعاود لا كوموند بلا ما نمشي ليها دونك جو تاب اسباس ولا اونطري ديال الكلافي هذا وهذا فوالا. دونك هنا بقى ليا ندير نخلي لا ريزيرفاسيون دو بورت. سوبوزون عندي لا ريزيرفاسيون مثلا هنا je peux venir ici d'une manière verticale, je fais entrer
نعاود عاوتاني واحد لا لين دونك اسباس سبيسيفي لو بوان دونك ندير لا بورت بون نديرو كبير مثلا كبير فوالا ندير اون بورت بهاد لا فاصون هادي j'active le mode auto voilà je fais entrer هنا باغ اكزومبل نخلي واحد ريزيرفاسيون اخرى لهاد الجهه voilà donc j'active le mode auto d'accord donc par exemple comme ça je fais entrer ندير كوبي مثلا ندير هاد ليليمون هذا excusez-moi هنا par exemple tel voilà tel هنا voilà supposons هاد l'intersection هادي je fais entrer دابا غادي نحيد هادوك l'ajustement alors عقلوا على هاد لا كوموند هادي ديال ajuster pour faire vite بلا ما تسيليكسيوني شنو هما لي زوبجي vous faites entrer directement كدير ajuster entrer donc tous les éléments لان كيعطيني هنا اذا قريتو sélectionner les objets ou tout sélectionner donc tout sélectionner entrer دونك هنا اون فوا كنقيس شي واحد ليليمون دونك كيحيدو من البروميي ديالو حتى لا فان دونك لان فوالا دونك نحيد هاد جوج هادو نحيد هاد لابارتي هادي نحيد هادي نحيد هاد لابارتي ainsi de suite même chose هنا donc voilà donc l'élément de l'ouest les extrémités là je fais entrer donc à la commande supposons بلي عندي هاد لابورت هذا بغيت باش نانسيريه ندير بحال هكا باش يبان فوالا دونك نزومي ماكسيموم باش يبان لكم je fais échappe alors une fois que j'ai sélectionné le bloc عندي دو بواني soit insertion donc الا درت insertion تردو معايا البال هنا كنجي هنا و كتحط عادي الا بغيت باغ اكزومبل باش ندي الجهه الاخرى البلاصه اللي عندي فيها الحيط مايل كنجي هنا شوفوا كي كتحط عادي الوغ كو فاش كنرجع باغ اكزومبل ارجع الا خديتو بون هنا خلاص راه ما عنديش مشكل ميم في لالينيومون دونك فاش كيجي لهنا بيان سور هو كيعاود ياخذ ليا لالينيومون ديال لابورت بون ممكن نستعمل غير البوان دانسيرسيون هنا لانه كيجيني عادي دونك كنعطيه لالينيومون ديال هاد على حسب هاد لابورت هذا فاش كيوقع ليا دابا البروبليم هو ممكن صراحه نستعمل روتاسيون نحطو مثلا هكا نحطو هكا وابخي ندير ليه الروتاسيون فويي دونك نحطو مثلا هكا وابخي ندير روتاسيون ديال لابورت حتى نلقى لومبلاسمون بيان سور اللي بغيت انا ابخي بيان سور جو بو نزيد مثلا حتى هنا انسي دو سويت ابخي نطلع بلابورت مثلا واحد شويه هنا هنا بحال هكا نرجع شويه جوست هنايا فوالا دونك مازال دونك هكا جوست اون ديبلاسي على حسب شنو بغيت انا في لو فوالا دونك نحيد جو بونس هنا سير تقريبا ندير بوان دونك نجمي البوان دانسيرسيون باش انها تكون اكزاكتومون في البوان ديال لابورت هنا باقي عندي بيان سور علاش ما كتجيش اكزاكتومون لان مازال خاصني البوان ديال الروتاسيون لان خصني نطيح اكزاكتومون في لونغل اللي كتخول لي هادشي الوغ كو نورمالمون في البواني ديال لالينيومون بون هو اللي كيعطيني اكزاكتومون لا ميم شوز لان خص تكون عندي هنا واحد ريكتونغل باسكو ممكن ندير بوان دو باز ايسي و كنختار جوست الكوتي اللي غادي انيني عليا الباب سي جوست لو سونتر هذا هنا كنختار باغ اكزومبل هكا لابورت دونك هنا راه تانينيا جوست يفو فيغ لا روتاسيون ديال لابورت ديالي كيرجع ليطا هادي ولكن على حسب هاد البوان هذا
Voilà. Attendez شوية. Bah, l'essentiel, s'il vous plaît, هنا peut-être أنا j'ai mal saisi avec le point d'alignement. ما كانش عليا نحطها في المكان، عليا نحطها في البوان دو باز. Juste باش نعرف هنا لو اللي normalement في البوان d'alignement c'est que كيعطيني l'alignement ديال لا بورت على حسب شنو بغيت انا في على حسب لو ميور باغ اكزومبل كوم سا. و après ممكن ندير روتاسيون ديال لوبجي. لا بديتو البال هنا ça va marcher. donc هنا غندير 45. voilà. و je vais choisir l'emplacement ديال la porte. bien sûr هنا راه il est bien inséré عندي. vous voyez. donc هذا par exemple إلا بغيت ندير لي كوبيي هنا par exemple je peux l'insérer ici, je mets entrée عندي sous forme de bloc avec les poignées, je mets l'alignement ديالي نحطو هنا. vous voyez. après et puis أنا ندير لي rotations aussi ديال excusez-moi. voilà rotation بحال هكا. نعاود نسيري هنا نفس هذاك البوان دو insertion. excusez-moi. ولا عاوتاني هنا ممكن نجبدو بحال هكا. شتي دابا نورمالمون هي كان عندي صراحه البوني هاد البوني راه جي شونجي ميم. هذا ماشي جو بونس يعني في لو في دو روتاسيون كيكون راه لو في دو روتاسيون غير الا غلطتي فيه كيعطيك شي. voilà donc هكا. voilà donc هنا راه لي بيان سيري. donc هنا aussi donc هنا كيعطيني لا كونتينيتي على حسب البلاصه اللي بغيت. وممكن هنا نستخدم هاد القضيه ديال لانفيرسمون انفيرسي باش انني نختار لو سونس دوفيرتور ديال لا بورت. الا رديتو البال هنا راه شاك فوا كناخد لومبلاسمون ديال لا بورت il change de d'échelle ولا il change de taux d'agrandissement. يعني كيولي كبير مثلا على حسب لوفيرتور. chaque fois كتولي عندي بحال هاد لا ديستانس بحال هاد لا ديستانس باسكو لا كرياسيون ديال لا بورت خديت متر هنا نحاول ناخد متر هنا في لا زون دوفيرتور ولا في البورتاي ديال لا بورت. alors espérons هادشي كون شرحت لكم un peu comment ça se fait بالنسبه للبلوك ديناميك. و la prochaine bien sûr. هنا راه لو كان عندي صراحه كان عندي بورت دو 45 راه كان يخدم. جو بونس انني ديجا كرييتو. بلاتي سي بو بلي جوست بور فو مونطري. نحيد هذا je vais faire supprimer. je vais faire appel لداك البلوك insérer البلوك اللي كنت درت tout à l'heure. je pense je vais l'insérer ici. sélectionner هنا وهذا. je prendrai هذا البواني هذا je le mets ici. je vais نحطو في البوان d'alignement نورمالمون كيولي بحال هكا. voilà. ou après ممكن ندير rotation par exemple. rotation ديال je pense ديال 135. voilà 135 degrés باش يطلع. وهنا ناخد هاد لا بورت jusqu'à ici. hop voilà. ها هو لا بورت عندي صوتي معايا. اللي بغيت نوريكم هو هاد ايطا دو فيزيبيليتي. دونك هنا excusez-moi ايطا فيزيبيليتي je tape 45. donc هو الباب عندي بهاد لا فاصون هادي. إلا بغيت نعاود نرجع 80 90 دونك هنا جو تاب 90. دونك فوالا. دونك بصفة عامة نورمالمون لا كرياسيون ديال لي بلوك. إلا رديتو البال هذا سي لو ميور وممكن نوزع عليه الباب بهاد لا فاصون هادي. بلا ما نعاود نكري باب عاوتاني مايل و شاك فوا جو بو فير دي شوز نورمالمون اللي غتاخد مني الوقت. دونك كوم سا سي تري فاسيل. دونك à la prochaine. merci beaucoup.